غنهضروا على لا جيرونس، على التسيير. التسيير كاينه امكانيه باش يكون تسيير احادي او ثنائي او اكثر من مسير اللي يقدروا يكونوا في الشركه. وكاينه مساله مهمه، واش الامضاء غيكون امضاء ديال 3 ديال لي جيرون اللي كاينين ولا 2 ديال لي جيرون، ولا غيكون احادي سورتو بالنسبه للشيكات. يعني واش الشيك غيتسنى من طرف واحد ولا بالضروره يكون الشيك مسني من طرف 3 ولا 2 ديال لي جيرون، على حسب عاد يقدر يدوز الشيك. هذه المساله كتناقش بين لي جيرون قبل ما نديرو نحرو سكون ابيل لو ستاتيو. رابع نقطه هي لو سياج سوسيال، هو العنوان الشركه. كاين 2 اختيارات، سواء يكون عندك الكونترا دو باي، عقده كراء، وعقده الكراء خصها تكون اون اني رونوفلابل يعني عام متجدد، او 3 سنوات فيرمي، وخص بالضروره يكون الاسم ديال الشركه والذي يمثل الشركه هو الشخص احمد او كمثال. ما يمكنش نديروا العكس بين اللي كاري ليك وبين احمد كي ريبريزونط لا سوسيتي، سينو هذيك العقده كتعتبر ملغيه. وثاني اختيار هو الدوميسيلياسيون. دوميسيلياسيون كتمكنك باش يكون عندك واحد العنوان ديال الشركه بدون ما يكون عندك بيرو ولا عقده كراء. على اساس ديك دوميسيلياسيون وديك العنوان اللي فين تبقى تقدر ديرو عند الشركه ما يديباسيش، ما يكونش اكثر من 6 شهور. النقطه الاخرى اللي نقدروا نهضروا عليها هي لو ستاتيو. لو ستاتيو هو اللي كيجمع هاد المسائل كاملين وهاد المعلومات، هاد لي زارتيكل كاملين في واحد لو دوكيمون كيتسمى لو ستاتيو. الدوكيمون الاخر هو الاختيار ما بين لي ريجيم. هاد الشيء، هاد المسائل بالامكان تكون كمرحله متقدمه بالامكان لازم يفهمهم. الى جلس مع شي واحد اللي كيفهم في الدومين وقدر اشرح ليه، كنحاول نكون نعطي معلومه عامه باش ما ندخلش في الديتاي اكثر، وباش نوصل الميساج للناس، لاكبر عدد من الناس. الوغ عندك هاد الامكانيه ديال انك تاسس الشركه. شنو هي اول حاجه غديرها؟ هي تاخذ السميه ديال الشركه، تختار السميه ديال الشركه اللي كتمكنك منها السيرتيفيكا نيجاتيف. السيرتيفيكا نيجاتيف واحد الدوكيمون كتاخذوا من عند السونتر ريجيون دافيسمون، مركز الجهوي للاستثمار، كتعمر فيه اسماء اللي غيكونوا ديال الشركه. عندك 5 ديال الاختيارات، وكيكون داكشي من الاول حتى السانكيام دائما كيشوفوا الافضل بالنسبه لك ديروا في الاول، الثاني، الثالث، حتى الخامس. وكدير واحد لادريس وكدير سمي بسميت من غتخرج السيرتيفيكا. هذيك لادريس ماشي هي كتحطها ولا ماشي اوبليغاتوار، ما غاديش تقيدك بشي حاجه. والنشاط الشركه عاوتاني نفس الشيء، لانه النشاط غيجي ابري فاش غنديروا ستاتيو. الوغ ثاني مرحله هي امضاء العقده الكراء او الدوميسيلياسيون. دابا عندك السميه، خرج لك السيرتيفيكا، عندك الامكانيه باش تسني هذا الدوكيمون بسميت الشركه. ثالث مرحله هو لو ستاتيو. لو ستاتيو كاين الناس اللي معنيين وهما اللي يقدروا يديروا لو ستاتيو اخذ بعين الاعتبار نشاط الشركه، واش الشركه فيها اسوسي واحد او لا مجموعه ديال لي اسوسي، يعني شريك واحد او مجموعه ديال الشركاء، واش غتسير من طرف واحد او من طرف مجموعه ديال المسيرين، ولادريس ولا لادريس لو سياج سوسيال اللي خديتيه في ديك الكونترا دو باي غيتمونسيونا غيتكتب في ستاتيو. وكاين مسائل اخرين مجموعه ديال لي زارتيكل ديال الستاتيو ما غاديش نطرقوا لهم كاملين دابا، كنحاول ناخذوا غير فكره عامه على الستاتيو. الدوكيمون ولا الحاجه الاخرى اللي غتكون هي واحد لو فورمولير اونيك. شنو هو لو فورمولير غير باش نختصر لكم؟ هو
واحد لامبريمي كيعطيوه المركز الجهوي للاستثمار، فيه معلومات على الشركه، المؤسس ديالها، المسير ديالها، واش غتبع ليات، واش غتبع لي جي ار الشركه على الضريبه على الشركات، واش لامبو سور لو ريفوني. الوغ هاد المسائل كتختارهم ولا كتكوشيهم النهار فاش كتعمر هاد لامبريمي اونيك. اهم حاجه عاوتاني نقدروا نزيدوها هي التسيير اللي غيسير الشركه ما خصوش يكون خدام في لو سيكتور بوبليك، القطاع العام او لا سيمي بوبليك. نصف عام خصو يدير واحد ديكلاراسيون سور لونور كوم كوا انا ما خدامش لا في القطاع العام او لا سيمي بوبليك. فاش كنجمعوا هاد الدوسي كامل كندفعوه للسونتر ريجيونال دانفستيسمون باش يتكلف هو، لانه هو لو غيشي اونيك باش يعطينا ابخي لا كونستيتيسيون لي نيميرو ديال السي ان اس ديال لي زامبو ديال المحكمه التجاريه الار سي. وفاش كنسالوا هذه المرحله كندوزوا الاشهار في الجريده الرسميه وفي جورنال كيكون من اختيارنا، اشهار بالعربيه واشهار بالفرنسي. النهار فاش كنساليو كيتعطينو لو دوسيي من السونتر ريجيونال كنقول بانه الشركه ولات قائمه بذاتها ونقدروا نزولوا النشاط انه عندنا لي زيدونتيفيون لي نيميرو كاملين.